السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. كالعادة ندير لكم live. واش كاين جديد؟ بارطاجيونا ال live الله يجازيكم. نذكركم بعنوان المحل: ولادي عيش الجواجله، في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. المهم كاين جديد، مرحبا بكم، مرحبا بكم. Tapis rond او كاين هذايا، رانا مسولدين. Tapis rond هذايا في المدور، عندنا couleur وحده راني ندير لها solde. مخده تاع 50 mille كاينه، 50,000 للزوج. Élégance، هذه حاجة شابه بزاف هذه، ما شاء الله، الله يبارك، سلعه شابه، سلعه ما شاء الله. هاي خير دين، خليه يطلعوا شوية ونبداو. المهم توقيت العمل دائما انا نفتحوا من 7 للعيشه، من 7 لهذا الوقت، غير الجمعة نفتحوا مور الجمعة للعيشه. دائما من السبت حتى الخميس من 7 للعيشه، الجمعة نفتحوا مور الجمعه. هكا خير دين، من السبت للخميس نفتحوه من 7 للعيشه، السبت، الحد، الاثنين، ثلاثة حتى الخميس هكا. الجمعة نفتحوا مور الجمعة حتى العيشه. بارطاجيو منا ال live الله يجازيكم. Rideau راه كاين، rideau راه كاين هكذا. هاتو rideau راه بقوه، rideau راه كاين. Tapis هذا تاع 25 راه كاين. خردين نبداو باش نروحو، عطينا تشوف بسم الله. Bon كاين هذا يا 25، هذا 25، 25,000، 25 mille la pièce، زوج ب50 mille، زوج ب50 mille. عطينا les couleurs كاع مازال كاين، مازالو فيه بزاف les couleurs. هذيك 20 mille صغيرة، 20 mille، 25 mille. مرحبا بكم، نذكركم بعنوان المحل: ولادي عايش الجواجلة، في ظهر البريد، في ظهر البوسطة. صح، روح لنا دوكا la housse، افتح لنا حبة يشوفوها la housse، افتح لنا حبة. Bon دخلونا في ال gold، دخلتنا la housse فيتنام في ال gold، هاي شابة بزاف هذه في ال gold، هذه noir، حاجة ما شاء الله. ايوا بلا ما تفتح في ال noir، عطينا couleur واحدة أخرى شابة، noir ثاني شابة. افتح، روح افتح لهم ال noir، noir gold. هذه يا فيتنام، tissu فيتنام في ال gold، حاجة شابة بزاف، حاجة ما شاء الله، سلعة في الشباب. كاين تاع الريشة وكاين تاع les points. افتح اللي حاب، اعطينا هذه معليش. هذه عندنا 90 وعندنا في 70 وكاين في ال deux places. Deux places ما بقالناش بزاف، غنوا ان شاء الله يكون ان شاء الله. ايا نسيم اعطيني تشوف. اعطيني تشوف هذا، اي تشوف ها هو شباب، هاتشو tissu باش يشوفوا تاع الريشة، سلعة شابة بزاف. هذا 70 ولا 90 القيس تاعو، هذايا تاع 70 سنتيم، ان شاء الله يبارك، سلعة شابة بزاف. هذا فيتنام، tissu فيتنام، la finition الله يبارك ما شاء الله. Tissu فيتنام هذا يدير 50 mille، 50,000 في ال gold. تشريو قماش هو يدير 50,000 للمتر، القماش تاعو راهو 50 mille في ال gold. فيتنام tissu تاعو راهو يدير في ال détail 50 mille للمتر. تشري سقام لكم فرمش واش رانا حنا نبيعوه لكم. السلعة شابة بزاف، السلعة ما شاء الله. وعندنا les couleurs، عندنا فيه les couleurs، هاي السلعة فش هذا فيتنام. وعندنا les couleurs، bon عندنا هذا شباب، كاين فيه هذا ثاني ما شاء الله هذايا صح، كاين هذا ثاني gold ثاني شباب. المهم السلعة ما شاء الله ربي يعاونكم. السعر 50,000 تاع 70 سنتيم، واللي فيه 90 سنتيم يدير 55، وال deux places تاعو بلا مخايد يدير 70,000، وال deux places بمخايد 110 في ال 1.60. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ربي يحفظكم إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة يا رب العالمين. كريمة كاتو بارك الله فيك. المهم كاين les couleurs، مرحبا بكم. رانا نعاودنا نذكروكم توقيت العمل من 7 للعشاء، من السبت حتى الخميس، مور الجمعة نفتحوا مور الجمعة حتى العشاء. المهم كاين les couleurs فيه وكاين المقاسات كامل متوفرة. صح نروح لكم هذه زربيه تاع الحنبل، اي كاينه تاع 250 mille ترك. فيها متر و60 على 52، 52. هاي فيها les couleurs، هاي فيها les couleurs، les motifs يتبدلوا. هذه شابه، 250 mille، 250 الف، 250 mille. صح، زين tapis couloir راهو كاين، tapis couloir راهو كاين بقوه، tapis couloir. المهم زدنا déchargينا لكم دوكا tapis couloir، نفتحوا لهم. ما نسيم، هيا روح عطينا هذا، روح افتح لهم tapis couloir. اللي ما داوش اليوم يجي غدوه، اللي ما ساعدوش اليوم غدوه، اللي ماشي اليوم غدوه غير غدوه هكا. المهم كاين tapis couloir، راهو كاين كامل مقاسات، السمات شوية ناقص. السلام عليكم خويا، ربي يعاونك. امين، ربي يحفظك صاحبي. هذا يا هذا في ال digital 4 متر، 4 متر. كاين اللي بال rond تاعو، تاع لنا هذا 100. هذا فاني شباب مشان. سلام الله، سلام الله يقدركم، امين، ربي يحفظكم. المهم كاين البضاعة وكاين الجديد، مرحبا بكم. هذا 5 متر، هذا 5 متر، حاجة في الشباب، شباب بزاف هذا، الله يبارك، تحفة. المهم كاين couloir، ال couloir راهو كاين بقوة، couloir هذا بال rond تاعو، شو الله يبارك، 5 متر يبان 6 مترات مني تشوف couloir. ال rond تاعو دنيا اللورا صح. هذا يا شوف عندنا تاع 3 متر 190 الف وحده بلا مدورة. وعندنا تاع متر شحال 3 متر بر مدورة 270 هكا، 270 صح. وال quatre mètres وحده 270 بالمدوره 340، ال5 متر 340 وحده 5 مترات بالمدوره 420. المهم هذا يا 5 مترات شباب. وكاين les couleurs كيما تشوفوا كاين، عطينا كاين صح. هاي تشوف، خلي خير الدين، هاي تشوف عطينا نحيتو بليغة، هاي تشوف من عطينا les couleurs اللي فيه. اخي كاين rideauات حاجة في الخفيف، كاين rideauات حاجة في الخفيف، كاين ها 70,000. وكاين بزاف les modèles. ال gris هذا ال gris راه كاين، هذا اللي فتحناه الباج، كاين ال gris تاعو، ها ال gris تاعو كاين. كاين couloir تاع 5 متر راه كاين 5 3 متر كاين، شنو 30 متر، 3 متر كاين 1 متر 30، لا ما كاش 1 متر 30، لا عطينا الهيكا باش يبانو لنا les couleurs. زيد خير الدين، كاين الالوان كامل متوفرة، مرحبا بكم. المهم نذكروكم دائما بعنوان المحل، خاطر كاين بزاف اللي يجيو تلفلو بليده حي الجواجله في ظهر البوسطه تاع الجواجله. المهم تتلفلو يسقسي على البوسطه تاع الجواجله، حنا خلف البريد، خلف البوسطه موراها في الظهر تاعها. يا زيد زيد صاحبي، كاين البضاعة، مرحبا بكم. المهم كاين الجديد، مرحبا بكم. المهم كاين هام les couleurs، كاين بزاف les couleurs كيما كنتو تشوفوا. كاين هذا ثاني شباب، هذه couleur ما شاء الله، كاينه في هذه، كاين الخير، مرحبا بكم. كاين السلعة couette تاع 280 كاينه، couette تاع 280 كاينه، ها هي 280، les couleurs كامل شابين. غدوه ان شاء الله بربي تدخلنا تاع الفيتنام تاع 350 اللي كتب ربي ان شاء الله. غدوه تدخلنا تاع 350 ثاني تاع الفيتنام 4 pièces، هذه 3 pièces 280، 3 pièces 280، 4 pièces دير 350. غدوه يدخلوا les couleurs بربي ان شاء الله، حاجة شابه صح. هاي تشوف واش هنا. المهم protège-matelas راهو كاين، protège-matelas في الشباب 270 1.60 وال 1.80 280. les motifs كيما كنتو تشوفوا حاجة شابه. افتح لنا حبه، عطينا واحدة، عطينا واحدة. كاين ال rose، سقساوني على ال rose، كاين ال rose راهو كاين، ال rose راهو كاين، سقساونا هذه 1.80 1.60. المهم هذا protège-matelas بمخايدو، حاجة شابه، حاجة بالطبع، حاجة ما شاء الله. هام les couleurs الالوان، هذا يجي هكذايا بزوج مخايط، بزوج مخايط، سلعه top، سومه روعه وحسن الاستقبال. بارك الله فيكم وفيكم. بركه. خويا tapis تاع دراري و couvre-lit تاع بلاصة تاع دراري كاين؟ غدوة، غير غدوة ان شاء الله يدخل على couvre-lit تاع دراري. Tapis ولا عندنا شوية la charge في ال dépôt، نطلعوه لكم ان شاء الله. هذايا بزوج مخايد يدير 270. المهم كيما ورينا لكم، هاو الموديل، هاو الباج هذا، هاي ما يجوزش الماء، protège matelas ي protégé، مضاد هكا لتسربات المياه. كاين الالوان، هاو ال rose ثاني شباب، كاين bleu vert، كاين عندنا ال gris clair هذا ثاني. المهم هاو مخايدو حاجة شابه، 270 1 60، 280 1 80 على 2 متر هكا صح. ها تشوف خير الدين، عطينا تشوف ندورها هاد، بدلها بدلها، عطينا تشوف، خليها خليها فما، افتح لنا افتح لنا. هذه ال solde دير 260. عندنا ال couleur هذايا غنسولديوه 180 ولا 170، 180، 70 ناصر، راه 170، راه 170، راه 170 الف، فيها 260. كبيرة هذه هاي وشابة، couleur شابة الله يبارك، couleur ما شاء الله. هاي حطها تشوك هيا، ها هي في المدورة 170 ألف، 260، أنا 260. هاي في ال rond في شباب، شابة بزاف، qualité digital هذه صح. خويا tapis تاع دراري صح؟ جاوبنا. السلام عليكم خويا، باش نكوموندي بيجاما تاع رجال كيفاش؟ بيجاما تاع رجال كاينه، مازال كاينه خير الدين، كاينه. غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله عيطوا في ال numéro اللي حاطينه في ال live هذايا، نحطوا الرقم عيطي فيه ان شاء الله بربي ماشي مشكل. C'est bon. المهم بارك الله فيكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. المهم بارك الله فيكم. نعاودو نذكركم غير بعنوان المحل، ولادي يعيش الجواجله في ظهر البوسطة هكا. المهم بارك الله فيكم، غدوه ان شاء الله عندنا شوية جديد ان شاء الله هكذا. السلام عليكم.